وصباح الخير عليكم، صبحتوا مزيان؟ دابا راه 8 ديال الصباح، انا في ال barrage باقي الضو شاعلين تما. المهم يلا غادي نعمر واحد البراد ديال هاتي في هاد ال barrage هنا، طح طح نقولو هو هذا. يلا نجمع الكيطون، نجمع داكشي ديالي، نخرج بكري اليوم ان شاء الله. الطبيعة الصحراوية واد قداش هذا، سميت الواد، سميتو واد كير ديال الكيرة. شي واحد البرد، السم ديال البرد. والله الا السم ديال البرد هادشي يديا كزو، مبغيتش ندير الليكات. يلا جيت من ال barrage، من ال barrage ديال قدوسه. غادي اتجاه بودنيب. المهم دابا دخلت قبيلة ال croisement اللي كدير لبودنيب والرشيديه، ودخلت تقريبا واحد 3 كيلومتر ولا 4، ولقيت هاد ال piste هذا ما كاين لا بلاكه لا والو. هاد ال piste هو اللي كيدير لبودنيب، كيدير ارفود، هذا كيتلاقى مع الاخر ديال ارفود. المهم هادي هي الطريق، وهذا اخر piste اللي غادي ندير، اخر piste هو هذا. ها هو. تحياتي. بين الفيرمات غادي هاد ال piste ما كاين لا بلاكه لا والو، حتى في ال GPS ما كايناش. هادي باش مزيان تسول الناس ديال المنطقة، هم لا ينعتولك. غدا ان شاء الله ندخل ارفود. شارجيت الماء، شارجيت كلشي. جا دابا اخي بحاجة اللي ما كنبغيش، اللي ما كنحملش، هي الطرقان بزاف. ها قبيلة شديت واحد الطريق خرجتني في ديك الفيرما، راه هي دابا هنا كاينه جوج طرقان، كاينه هادي وكاينه هادي. انا دابا غنتبع هاد الكركور هذا، ها هو كاين هاد الكركور وكاين هذا صغير، وانا غنمشي مع هادي. هاد الطريق ما كايناش في GPS، نمشي مع هادي. كاين هادي شي غاده، هادي فين غاده ما عرفتش فين غاده. المهم نمشي مع هادي ان شاء الله. وحنا غادي في يد الله. الطريق هادي طبيعة صحراوية، موسيقى صحراوية. زعما تلقى مع شي واحد زعما هنا ينعت ليك ولا فيه تلف شي مشي شي فاهم. ما كاينش لا تلقى معاه والو، ما كاينش بنادم. فيها الصحراء. واش عارف المغرب راه كبير، المغرب كبير بزاف صافي. طلع بنادم فين يمشي، تطلع لك الدب مع البشر تخرج هنا، ضرب واحد اليومين ولا 3 ايام في هاد الخلا، جمعك شي خيمة دوز هنا، والو ما كاينش بشر. واه البشر ما كاينش. فين هو اللي كيقول لك الصحراء ما فيهاش الربيع؟ شوف الربيع سبحان الله، شوف في الصحراء ما يضرب الربيع. سبحان الله. بلاصة غنتغدى فيها وغادي نكمل. واحد نروح حرام هاد الخيمة ديالهم. المهم انا نريح هنا، كيريحو الناس هنا نيت، كيريحو يشربو هادشي كيديروه. المهم نتغدى ونكمل ان شاء الله. العيش المصري هذا هو العيش، العيش ديال مصر. حتى هنا ما كاينش فين تدرك على الشمس. جيت لهاد البلاصة هادي شوية، مازال شوية هاد البلاصة هادي. نحطو هاد الخبز هذا. المناضه الجمعية من توزكرت. بسم الله. راه جاني الجوع. مع الطريق هادي جاية من بودنيب، هادي غادا الرشيديه direct، وهادي غادا المرزوقه الفود او فوس البلاكه. تحياتي. شوف مع الطريق هذا ونشوف، مازال باقا طريق طويلة. مشى مع هاد الكركور هذا اللي كتلقى الكركور، مشى معاه. كون شفنا هي اللوغو ديالي كون درتو هنايا، كون جبت اللوغو كون درتو هنا. هاد اللوغو عندو قداش ديزيرتو، كون جبت اللوغو ديالي كون درتو هنا. يا خسارة ما شفتوش. هنا دايرين كل pièce من هادو 50 درهم. ها هي pour le un 50 درهم. المغاربة جمعوا هادشي كامل ويديوه. هادي نص صندوقة. دابا ديال الفلوس هنايا، كيخشى الفلوس هنا. Français اسباني. Je suis un berger, je cherche les... شاد الكتبة. Les fossiers. الجو دابا بدا مزيان شوية، الجو كيدير مهيم وكاين شوية الجو زوين، ما سخون، ما فيهش الشمس بزاف. المهم في الطريق هي هادي، حنا غادي مازال مع الطريق، مازال باقا الطريق اليوم وغدا ان شاء الله. واحد الطائر راهو قدو قداش قدو قد الوطن، طلع عند البيض غير هنا في شي بلاصة. والناس في الصحراء والله تعالى. دابا انا ناعس في وسط الصحراء، في ال piste ديال ما بين بودنيب وارفود. بقات لي الارفود تقريبا واحد 13 شحال شي 20 كيلومتر تقريبا ولا 25، ولكن هنايا ال calme والو ما تسمع حتى شي حاجة، دبانه ما كايناش. سبحان الله العظيم، هاد الصحراء اي بلاصة في الصحراء كتكون زوينة في النعاس ديالها صراحة. صقيل، ما كاينش كلاب، ما كاينش البشر، ما كاين حتى شي واحد، سبحان الله العظيم.